Mesdames et messieurs, puis-je avoir votre attention s'il vous plaît? Signore e signori, posso avere la vostra attenzione, per favore? Ladies and gentlemen, May I have your attention, please? good evening and welcome to tonight's festivities. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رجعنا فيديو جديد ان شاء الله اللي غادي نطرقوا ليه مطبخ بالكريم وكابوتشينو من الاول ديالو حتى الاخر. غادي نشرحوا لكم جميع المراحل اللي دزنا منها، وفي الاول تنبداو معكم كما ولفناكم دائما بتصاور من مطابخ كنا خدمناهم. يمكنناش نحطو لهم الفيديوهات كاملين، اللهم تنحطو باش على الاقل توصل الفكره للناس، الشكل ديال الخدمه والطريقه والالوان ولي فورم ولي زاكسسوار. وحنايا ان شاء الله معكم على حسب التعاليق ديالكم والاسئله ديالكم، غادي نبقاو نجاوبكم ان شاء الله. وحتى الا كان شي مطبخ شفتوا التصاور ديالو وعجبكم ولا بغيتوا تسالوا عليه ولا بغيتوا الفيديوهات ديالو، حطوهم لنا في لي كومونتير. مرحبا الراس والعين، اي تساؤل استفسار ملاحظه مرحبا. بالنسبه لهاد المطابخ دابا اللي تندوزو لكم كنا خدمناهم الناس ديالهم ماليهم على حسب الاذواق ديالهم، على حسب المساحه اللي عندهم، الذوق بالنسبه لاختيار الالوان. كاين اللي ما تيقدرش يشوف واحد اللون، كاين واحد اخر عزيز عليه. دونك حنايا تنطلبوا وتنتبعوا الطلب ديال الكليان. دابا غادي نبداو ان شاء الله مع المطبخ اللي قلت لكم مخصصين له هذا الفيديو، اللي هو كريم وكابوتشينو او ال. وهذا كما تشوفوا هذه التصويره النهائيه ديالو. هنايا النهار اللي كنا جينا باش نبداو الخدمه ديالنا سبقها قبل، لاننا كنا جينا مع التاياجور وعند الثلجات البومبي الدويسيان الباكابس، هادشي مراحل كامله دازت. انا دابا غادي نبداو ان شاء الله هنا المونتاج. بدينا المونتاج ديال لي كيسون لامبورطاسيون، لي بورت حتى هما ديال لامبورطاسيون، اكسسوار كلشي. ما تنخدموش بشي حاجه اللي غادي تخلينا ديرنا العيب مع الناس. هنايا كان مول الرخام جاب الرخام ديالو، كملنا له المونتاج وجاب الرخام ديالو. هانتوما تشوفوا التكرفيس كي داير الكوزينه، ولكن الحمد لله كاين ماتيريال مقومين الحمد لله. هانتوما شفتوها كي ولات في الاخر نيطوايي تتبري الحمد لله. الدراري تيخليوش شي حاجه موراهم، لانه هي 3 ديال لي تيروار، 2 ديال لي بورت بوتي. لومبلاسمون ديالهم ولا الدار اللي بغاتها. هذه الطابل سورتي الطابل من الحاد فيها 130 و90 ديال العلو بي اينوكس. هنا كاين انفاس مع السرجم، كاين ليفي ان باك ايغوتوار ولافلانش. نتوما كتشوفوا المنظر ديال الطبله، انفاس مع الباب وقريبا للفور الميكرووند. خلينا له المساحه باش بنادم يجلس. هذه كانت واحد الفراغ كان في الحيط عند مرات الدار. المهم هي كانت باغا تخليها هكاك، حنايا درنا على كادو ومفاجاه جات لقاتها بان درنا على لي كيسون، درنا لي كتيبات فيترينا وفيها الضو ديالها. راه هنايا كان مازال ما برونشيناش. هانتوما شفتوا كي داير كيف الاول كي كان تير حفره في الحيط، والحمد لله هانتوما شفتوها كي ولات. هذا فيديو ديالها كامل. نتمنى تكون عجبتكم. ما تنساوش تخليونا التعاليق ديالكم، لقاش هما باش تنزيدوا لقدام كانوا مزيانين ولا فيهم ملاحظات خايبه ولا لي ديفو، الا شفتوا شي حاجه ماشي هي ديك. الانسان راه ما معصومش من الخطا، نتوما غادي توريونا. وحنايا راه تنخدموا دائما بالطلب وبالرغبه ديال الكليان ديالنا، يعني هو اللي تيقول لنا ديروا هذه، حنا تنوريوه وين في الاخر تتبقى الكلمه ليه وحنا راه الاشاره.
تتشوفوا اللون ديال الكارلاج اللي التجليد اللي دار في الحيط مع اللون اللوين اللي عزلته. انا اللي عزلت لها الصراحه الله، هي كانت بغات تعزل واحد دي كولور فرونسي، وانا اللي عزلت لها هادو، والحمد لله توفقت فيه وقنعتها بان هاد اللوينات يجيوها، والحمد لله نتوما تتشوفوا كيما جات. لي كيسون في البيض انتي باكتيري، اكسسوار اون اينوكس، هادو بورت بوتي، هادو دي تيروار هيدروليك. نتوما تتشوفوا الخدمه ديالهم كي دايره مزيانه. دي كاسولي بالنسبه لحاجه كبيره، بورت بوتي حتى هي، ودي بالنسبه لي زيبيس هادي لا بلاك بلاصه لا بلاك سميتو. بالنسبه للبوطه ديالها راه دوزنا لها الخيط ديالها، التيو ديالها الجهه الاخرى باش ما نضيعوش البلاصه. راه هنايا دا وصل بحدا ليفي، تحت ليفي كاينه البوطه. هذه هي داك الفيترينا اللي قلت لكم زدنا في الحيط، عجباتها الحمد لله، وتوفقنا في هذا الكوزينه، مولاتها عجباتها الحمد لله. الاشاره انها كانت جابت 3 ديال الناس يديروا لي كويزين شركات، وهي على حد القول ديالها قالت لي ما قنعني حتى شي واحد تالي، كنت تقنعت، حسيت بك انك تتبغي المطبخ وباغي دير فيه شي حاجه، وخلات لي الصراحه الله هذا الاختيار، لا من ناحيه ديال الشكل ديال الخدمه ولا هذا، غير دي ديطاي صغار ما تنساوناش